تقلع تقلق. انت بالدوامية انت مزعجية. لا نيجيرية. نيجيرية أمها سودانية. تخيل. توتا، لا توتا. تصلح بس دقيقة، خليك زي ما انت بس. خليك زي ما انت. بس خليك واقف. بس ما نفذت. كبير. قولي. استنى. عجب كيف الصنف. يا ليتني مكيف. مبارك. مبارك. دقيقة. هاد اعطي مبارك دقيقة بعد اذنك ابو احمد دقايق. اعطي مبارك شبري علينا هذا الحين المسؤول. الصدر في الطيبة تقلب. الو. ليش انت الاشراف يا رمة؟ يعني جاي بس عشان تقول نزلت الاشراف عاد رجع لك هو. يا حمار الاشراف جاء عندي يا حمار لا يكثر عشان لا اجي افك لك وجهك. انا زعلان عبد الله. زعلان. Kalau melakukannya, ايه دقيقة. kalau ini numpala di kepala nu. دقيقة انت تحت البطانية مشرع عليك. انا في الديرة والله. بالله. ايوه. توتا تابع ابو احمد، توتا تابع ابو احمد، هذا مننا وفينا اثنين. متى طلعت يا مبارك؟ والله وصلت امس العصر. مو حر ما شاء الله بدانا قاعدة اصير زي كذا كذا. كيف الديرة؟ Kalau minum tuh enak. توتا. يا توتا يا Ayo, رمة. tuh baik dulu.